السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتي حسان وقناة فتي حسان. مساء النور للإخوان وليلة سعيدة للإخوان الذين لا زالوا صاحين، وبنوي للإخوان الذين كما نقول استسلموا للناموسية. mes amis, je passe mes salutations et mes remerciements tous les parieurs du monde, soit les Européens, soit les Africains qui suivent et assistent à mes vidéos, à ma chaîne Fatih Hassan Turf. كما كنشكر بالخصوص الإخوان الترفيست المغاربة اللي كيتابعوني عن كتب، وكذلك لي زابوني اللي معايا في القناة ولي زابوني اللي معايا في الواتساب وفي الVIP، تاهما كنشكرهم. وكنقول للإخوان اليوم بالصحة والراحة، لي ديزوردر وبالصحة والراحة، لوردر ديزوردر ديال تيرسي وبالصحة والراحة لي بونيسكات. خوتي البارح كيف ما شفتو التحليل اللي درنا بالليل كيفاش كان محبوك وكان متقول، وكيف ما قلت لكم على لو نيميرو 8 قلت لكم راه صابونة بلدية ولو يكون ديال بازير، وفعلا كان صابونة بلدية. والله يكون في عون الإخوان اللي دخلوه لاباز. انا ما نقولش لكم ما لعبتوش او ما عطيتوش للناس ديالي، بالعكس، مي ديريير لو اكس باش خدينا به لي بونيس 3 لي بونيس 4، تحسبوا لينا به لي بونيس 4 زايدين. هضرت لكم على بازير وقلت لكم ودي ها كيفاش فعلا داكشي هو اللي كان، وقلت لكم راه ما غيقانيش، غيجي دوزيام تروازيام، فعلا جا دوزيام. هضرت لكم على لو 16، قلت لكم اتونسيون اونفونس صدق كانا. هضرت لكم على لو 2، والاخوان اللي معايا في اليوتيوب واللي كيصيفطوا لي لي ميساج عطيتو ليهم اليوم تروازيام كاتريام، فعلا جا تروازيام. وعطيتهم 5 سانكيام كاتريام، فعلا جا كاتريام. خسارة اليوم ضاع لنا لوردر. بالنسبة لا ديرنيير مينيت كيف ما شفتو عطيناكم لو 2 كوم ديرنيير مينيت، وعطيناكم لو 5 شوفال اكومبانيون جاو بجوج، وقلنا لكم ما تنساوش السبعة ما جاش، مي الدو 5 اللي مهمين عندنا راهم جاو. يعني الحمد لله اليوم كل شيء كان على ما يرام. بون، ننتقلوا خوتي للتحليل ديالنا اللي غادي يكون كالاتي ان شاء الله. مي افون دو باسي او صافي واخا قبل ما ننتقلوا للتحليل ديالنا ميزامي، لي لايك الله يجازيكم بخير، لي لايك الله يحفظكم وشجعونا. راه بالتشجيع ديالكم كنتشجعوا حتى حنايا وكنسخنوا، راه بالتشجيعات ديالكم وبالدعم ديالكم باش حنايا كنتشجعوا وكنحاولوا نتحداو بزاف ديال المسائل باش بور فو ساتيسفير، باش كما كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا باش كلشي يبقى على خاطرو وانتم تبقاو على خاطركم. دونك ميزامي غادي ننتقلوا ان شاء الله للكورسه ديال غدا اللي غادا تكون 25 لو 21 2
2020, une course de vitesse 2100 mètres autostar كي لا أخفي عنكم شيء. هاد الكورسة هادي إلي تري ديفيسيل، كورسة خايبة ملغومة كاملة ديناميت. درنا معاها جهدنا ونطلبوا الكمال على الله، وبالدعوات ديالكم ان شاء الله غادي نحاولوا نديشيفريوها، وغادي نبداو في التحليل ديالنا ونقولوا بسم الله. غادي نمشيو لنيميرو 2. هاد لو نيميرو 2 سي ان هونغر دو سيزون. غير باش تعرفوا راه هاد الكورسة كاملة ديال لي هونغر، باش بلا ما كل ساعة نقولو هونغر، راهم كاملين دي هونغر هاد اللي شوفوا هادو. دونك غادي نبداو بالنيميرو 2 ان شاء الله، اللي هو الرقم 2. هاد العود هذا devenu régulier ولا régulier في هاد الآونة الأخيرة. il est devenu régulier ces derniers temps، وكيكون ميور دي فيري دي كات، كيكون يعني واعر ملي كيكون محيط الصباط. دار هاد المسافة 2 فوا، جوج ديال المرات، لو 3-2 2019 JD le 3-2 2019. Il a été disqualifié. Ou le 5-11 2019 دار بروميي، كان غادي في لو نيميرو 8 ديريير لي زيل ديال لا فواتير ديال لوطوستار في رقم 8. يعني كان عنده رقم اليكستيريور، ورغم ذلك دار بروميي. كان فافوري، كان غادي ب4-1 بان كرونو ديال 1:13:8. يعني الكرونو كان عنده شويه مضعضع، ولكن ما نساوش لو ريتم ديال الكورسه كيفاش كان، وكان غادي انا كون قلت لكم اليكستيريور. مي غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، وغادي نديروه في لي بلاص سوا دوزيام سوا تروازيام. بوركوا با، اذا ساعدو الحظ واجتهد ما يديرش كعيا ويقاني كاع، نتمناو. غادي نمشيو ميزامي لو نيميرو 3، الرقم 3. هاد العود هذا ريغولي، مي ملي كيكون ديفيري دي بوستيريور، بحال الكورسة ديالنا اللي كتهمنا. دار هاد المسافة 4 المرات، 2 المرات ما دار والو، كان فاري، كان مصباطو. و2 المرات، مرة لو 18-12 2018، يعني كورسة قديمة شوية، جا 5، ولكن كان في لاكورد 16 من مور لا فواتير، كان اون سكوند لين، وكان عنده الرقم 16. دخل ب68، ان كوط ديال 68، بان روكور ديال 1:12:8 جيدي 1:12:8، وكان غادي في النيميرو 16 من مور لا فواتير وب68. ودار بروميي لو 25-12 2019، يعني هادي اون كورس ريسونت
اللي هي جديدة ماشي قديمة بزاف. كان ديفيري دي بوستيريور بان روكور دو 1.12.6، يعني نقص بالروكور ديالو. كان في النيميرو 5 ديريير لي زيل ديال لافواتير، كان عندو الرقم 5 من مور الطونوبيل. كان راكب عليه رافع، اليوم رافع راكب على 7. اليوم غيركب عليه غوب. اتونسيون اتونسيون من هاد العود هادو، اتونسيون ديالي راك كتعرفوها، يقدر يكاني هاد العود هذا. دونك غادي يكون في لا سيليكسيون ديالنا، خصوصا انه عنده ان طري بون نيميرو ديريير لي زير ديال لا فواتير، رقم 3 من مور الطونوبيل، مور السيارة، مور لوتوستار. دونك اتونسيون، راه يقدر يكاني هاد العود هذا ماشي بعيد. غادي ندوزو اخواني اخواتي النوتر شوفال اللي هو الرقم 5 لو نيميرو 5. هاد لو شوفال ني با ريغولي، هادي هي الاولى، بيان بلاصي ديريير لي زيل دو لا فواتور، يعني مبلاصي مزيان. عندو لو نيميرو 5 ديريير الأجنحة ديال السيارة. من 2017 ما دار هاد المسافة، يعني آخر كورسة ديالو في هاد المسافة هادي كانت في لو 23 دو 2017. كان ديفيري دي 4، جا تروازيام بان روكور ديال 1.13.5. كان غرون فافوري، بحال بغيت تقول كان غادي ايكال. مي غادي نحطوه في لا سيربريز ديالنا، لأن يقدر يدير شي 5 أيام ولا ما نعرف ولا 4 أيام بإن غروند كوت ويخلصنا مزيان. بوركوا با، نتمناو. غادي ننتقلوا محبي قناة فتحي حسان وفتحي حسان إلى رقم آخر اللي هو الرقم 6، لو نيميرو 6. هاد لو نيميرو 6 c'est un cheval étranger براني، n'est pas régulier. Mais les 2 fois qui a fait Vincennes دار 2850 غروند بيست، 2850 غروند بيست. كان ديفيري دي 4، جا بروميي. n'a jamais fait une courte distance، ما عمرو دار شي مسافة قصيرة. أقصر مسافة دار هاد العود هذا في حياته هي 2375 متر. المهم بيان بلاصي ديريير لي زيل ديال لا فواتور. عندو لو نيميرو 6، يعني الأجنحة ديال السيارة غيكون في الرقم 6، وهذا الرقم 6 راه رقم مزيان. نقدروا نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، ربما يتادابطا مع لا ديستونس بويسكي دار لا غروند بيست ودار فيها 2 فوا برومي. ما عندناش عليه زعما شي فكره بالنسبه لا فيتاس. انا قلت لكم لان اقصر مسافه دار هي 2375، ربما يدير شي مفاجاه، علاش لا. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، ما عندنا ما نديرو، حكمات عليها الظروف. دونك خوتي غادي نمشيو للنوتر شوفال اللي هو الرقم 7، لو نيميرو 7.
عنده 7 سنين، معمرو دار 25. ان بير غوشي ني با ريغوليي في لا ميوزيك ديالو. غادي اون فالوي اكوردي ان كريدي، غادي نعطيوه ان كريدي، غادي ندخلوه لا سيليكسيون ديالنا على ود اركب عليه الرافع. والرافع ما يمكنش يدير ديبلاسمون باش يركب على هاد العود غير هكاك، باش غادي يديبلاصا هو ويسافر باش يركب على هاد العود هذاك، راه ماشي غير هكاك. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، ناخدو معاه المغامرة، ما عندنا ما نديرو. لان انا قلت لكم هاد الكورسه خوتي راه صعيبه شي شويه، والله العظيم الا صعيبه زعما الصراحه. دوخاتنا وخربقات لنا المجاج ديالنا، كثرت البحث فيها، وهذا شحال من عقل خدام. دونك ميزامي غادي نمشيو للنوتر شوفال اللي هو الرقم 12، لو نيميرو 12 سي ان بازير. هاد العود هذا ني با ريغولي، دار هاد المسافة 2 المرات، مرة في لا غروند اي بتيت بيست، غروند جي دي غروند اي بتيت بيست، جا برومي كان ديفيري دي كات، كان راكب عليه الرافع، هو اللي كندخلو كاتريام. و لو 26/11/2019 كان غادي في النيميرو 4 من مور لا فواتير، دار كرونو ديال 1:13:4. كان غران فافوري. وواحد المرة عاوتاني لو 4/1/2020 في لا غروند بيست دي فريدي 4 جا كاتريام، كان غادي في لاكورد 7، كان راكب عليه بازير، دار ان كرونو دو 1:12:6. عقلو معايا 1:12:6 لحد الساعة. طحنا في 2 العوادة اللي دايرين هاد المسافة في 1:12:6، عقلو عليهم، واللي ما عقلش يرجع للفيديو من الاول. كان غادي ايكال. اليوم ركب عليه بازير نيت، مي لو سول بيمول هو انه عنده الرقم 12 من مور السيارة، يعني الرقم نيميرو 12 ديريير لي زيل ديال لا فواتير. بما ان لا كورس كروزي، يعني فيها بزاف ديال الاختلالات، غادي نحتفظو ببازير وغادي نحطوه بور ان دوزيام او تروازيام او كاتريام بلاص كاع، بوركوا با. نتمناو انه يجي دوزيام تروازيام. غادي نمشيو خوتي للنوتر نيميرو اللي هو لو نيميرو 13، الرقم 13. هاد العود هذا عنده اون ميوزيك ادون دو سي، لان ملي كنلقاو شي عود كنبغيو نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا وعنده بحال هاد لا ميوزيك هادي، كنقولوا هكا ادون دو سي، يعني بحال المنشار كما نعاودها لكم كما كنعاودها في فيديوهات اخرين، بحال لي دودان بحال الفيراجات. دار هاد المسافة بزاف ديال المرات، تقريبا 6 المرات، جا 2 المرات سور 6. إلى
هاد العود هذا تحمل هذا الرقم 13 اللي عنده من مور السيارة ديريير لي زيل ديال لا فواتور لو نيميرو 13. اتونسيون يقدر يخلق المفاجأة ويدير كاتريام سانكيام تا هو، علاش لا؟ وهادشي علاش غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، خصوصا وانه غادي يخرج من مور لو نيميرو 5 لو نيميرو 4 باردون. غادي نمشيو خواتاتي النوتر شوفال اللي هو الرقم 15. هاد لو شوفال ريغولي نص نص، مواتي مواتي كما كنقولو، دار هاد المسافة مرة وحدة. ولكن تجينا شي حد جيناه يعني خربقو وخرج من لاكورس. اليوم راه ديفيري دي كات بور لا دوزيام فوا دو سا كارير، يعني محيد الصباط للمرة الثانية في المسيرة ديالو. بوركوا با اون 5e بلاص اولا احسن. دونك غيكون في لا سيليكسيون ديالنا. بقالنا خوتي النوتر شوفال اللي هو لو ديرني في التحليل ديالنا ان شاء الله، اللي غادي يكون هو الرقم 16 لو نيميرو 16. il n'est pas tout à fait régulier هاد العود هذا. دار هاد المسافة في لاكروند بيست مرة وحدة، كان فيري وكان غادي على لاكورد 10 يعني رقم 10 من مور لا فواتور مور السيارة، بان كرونو ديال 1:12:6. جي دي 1:12:6. هذا لو تروازيام شوفال اللي كيدير هاد المسافة بهاد الكرونو هذا، وكان غادي كما كنقول لكم على الرقم 10 من مور السيارة. جا دوزيام بإون كوط ديال 21/1. كانت في لو 4/1/2020، سيتادير إلا رجعتو معايا الفيديو من الأول، لو 4/1/2020 سيتادير أضرب العود ديال بازير. كان راكب عليه ألكسندر أبريفار، وهو اللي غادي يديه غدا إن شاء الله. مي ديفيري دي زونتيريور هاد المرة، ني با ديفيري دي كات، ني با فيري، لأن المرة الأخرى جا دوزيام كان فيري، كان بصباطو. هاد المرة ديفيري دي زونتيريور. لو سول بيمول حتى هو اللي عندو هو هذا الرقم 16، غادي اليكستيريور مرة من مور لي زيل ديال لا فواتير في الدوزيام لين و اليكستيريور. دونك منسوش بان هاد لاكورس جو بونسي إلا عندو فيزي، دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. و بوركوا خوتي يدير دوزيام ولا تروازيام، علاش لا؟ دونك الى هنا كنكونو انتهينا من التحليل ديال لي شوفو ديالنا كيف ما كتشوفو. غادي ندوزو دابا لا سيليكسيون ديالنا. قبل ما ندوزو ليها الله يحفظكم كالعاده، لي لايك خوتي، لي لايك لي لايك، ودعموا القناه وديروا لها ديفيزيون مع لي زامي ديالكم. واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا
كل جديد. وبالنسبة لي زابونمون كما قلنا لكم راه دار نوتر جروب، راه باقيين فيه لي بلاص اللي بغى يشارك مرحبا. وبالنسبة للفردي الفي اي بي اللي بغى يتابونا مرحبا. حنا تحت رهن اشارة ديال الجميع، ونطلبوا الله انه ما يخيبناش معكم ويبقى وجهنا نقي معكم، ونكونوا دائما عند حسن ظنكم. دونك لي لايك ميزامي، الله يحفظكم، لي لايك. دونك غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا، ولكن قبل ما ندوزو ليها غادي نشوفو اللوجيسيال البارح ديالنا شنو كان عطانا. كان عطانا 16 و 14، كان عطينا 8 16 11 14، عطانا جوج ديال لي شوفو اللي هما 16 و 14. غادي نمشيو لا سيليكسيون ديالنا اليوم ان شاء الله ديال لو 21 دو 2020 اللي غادا تكون هكذا ان شاء الله: 3 12 16 2 15 7 13 et 6. أعيد: 3 12 16 2 15 7 13 و 6. أعيد: هادي ديالنا حرشة: 3 12 16 2 15 7 13 و 6 هو الآخر. بالنسبة لي سوربريز عندنا 5 و 4. بالنسبة لي سوربريز عندنا 5 و 4. بالنسبة للوجيسيال ديالنا إن شاء الله عاطينا 4 أرقام، هي 6 3 2 12 6 3 2 12 6 3 2 12. إلى هنا كننتهيو خوتي من التحليل ديالنا ومن لا سيليكسيون ديالنا، البرونوستيك ديالنا. كنتمنى لكم التوفيق، وكنتمنى الرباح للجميع ان شاء الله، وكنتمنى ان كل شيء يستافد. وليه لا يحشمنا معكم، ولي لايك ميزامي لي لايك. والى اللقاء غدا ان شاء الله. الى كانت عندنا عاوتاني شي ديرنيير مينيت او شي مفاجأة او شي شوفال اكومبانيون معاها، غادي ندوزوه لكم ان شاء الله قبل الكورسة كالعادة. وما تنسوش خوتي دعواتكم معنا بالتوفيق ان شاء الله، وشجعونا الله يحفظكم، شجعونا. راكم عارفين فاتي حسن ما كيبخل عليكم حتى بشي حاجة، ما كيخبي عليكم حتى شي حاجة، ما كنخبيوش شي رقم، رغم اننا عندنا لي زابوني لا في الواتساب ولا في الفي اي بي، ما كنخبيو عليكم نتوما والو كمشاهدين. مي الفرق فين كيكون هو اننا كنقادو الاخوان ديالنا اللعب بالطريقه ديالنا، وعلى قد الفلوس ديالهم كنقادو ليهم اللعب ديالهم بطريقتنا حنا الخاصه. وهذا هو الفرق اللي بينكم وبينهم. كنتمنى التوفيق اخوتي للجميع، والله يوفقنا، وليله جمعه مباركه، وجمعه مباركه للجميع. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.